السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معنا. من بعد ما كفنا الثوب ديالنا بحال هذا الشكل، درنا له تكفيفه. غنبداو نديرو هاد التدريس هذا اللي فايت درتكم من قبل فوق منه واحد السنينات. دابا هذا فوق منه عقيق وحبكه. مازال نديروكم باشكالات اخرين ان شاء الله في الانواع ديال الموديلات. هذا النوع هذا ديال التدريس كنبداو الخدمه ديالنا على بركة الله. كنزيدو غرزة، كنبقاو كنخدمو الغرزة ديال الراندا عادية بحال الشكل هذا. نديرو فيها 5 ديال الطلعات بحال هذا الشكل. وحنا كنخدمو هكا، كنمشيو ونرجعو نخدمو الغرزة ديالنا اللي كنزيدوها في الثوب. دائما كنزيدو غرزة ملي نكونو راجعين، بحال دابا غنزيد غرزة هنا. فاش كنبغيو نزيدو الغرزة كنزيدها بحال هذا الشكل هذايا. نقرب لكم الكاميرا شويه. كنبقاو غاديين هكا. هاد الشكل هذا بحال هكا حتى كتولي عندنا 5، 1 2 3 4 5. وكنهبطو هذا الشكل هكا. دغيا كيتخدم، كيطلع دغيا، ما كيعذبش، ساهل وزوين في نفس الوقت. كنخدمو بهذا الشكل بحال نزيد فيها شويه ديال الضوء بحال هكا. كنخدمو الغرزه الاولى في الثوب، الثانيه، الثالثه. عاد غنبدا فيها الخدمه ديالي من الاول. كنديرو الغرزه بحال هذا الشكل، نرجعو نخدمو في نفس الغرزه بحال هكا. درت لكم الخيط على 4، هي خاصها تخدم بالخيط على 3، ولكن درت لكم الخيط على 4 باش تجي باينه الغرزه. نزيدو الغرزه ديالنا بحال هذا الشكل بحال هكا. هذا التدريس هذا فيه اشكال، يمكن لكم تخدموها بالعقيق المهرس، كتطلع هذه كامله بالعقيق، وعاد كنديروا عليها التدريس من الفوق، كتجي زوينه ثاني نيت. في الحلقه اللي جايه ديك الساعه نقدها لكم في داك الموديل هذاك بحال هكا. نزيدو غرزه، نطلعو نخدمو الخدمه ديالنا بحال هذا الشكل. بحال هكا. نضربو في الثوب، نزيدو غرزه. دائما حنا كنخدمو وحنا كنزيدو الغرزه عند الثوب فاش نكونوا راجعين، باش كتطلع لنا التطريسه ديالنا مزيانه
كتجينا على شكل هرم بهذا الشكل. هكا نبقاو غاديين كنخدمو حتى كنكملو التضريس ديالنا على الشكل اللي بغينا حنايا. نضربو في الثوب نزيدو غرزة هكا. احنا غادي دابا درنا 5 الغرزات. دابا هادي بحال هاد الشكل 1 2 3 4 5. صافي دابا كنكتفو بهاد القدر هذا. هكا وكنضربو في الثوب ديالنا نديرو الغرزة الثانية في الثوب، نضربو الخيط بحال هكا. كيجينا التضريس ديالنا بحال هاد الشكل. الاهرام ديالنا واجدين. الخيط اللي غنخدمو به رقيق، الخيط على 2 مبروم على 2 الشعرات وإبرة رقيقة. وكنبداو العقيق. عندنا نمرة 2 عندنا نمرة 2 بحال هكا صغيور. وكنبقاو غاديين في نفس، نطلعو غرزة بغرزة نردو الخيط في العقيقة ديالنا من الوسط بحال هكا. بهذا الشكل ما كنعقدوش الخيط، غير كندخلوه بحال هكا ما نعقدوش باش نردو الابره في العقيقه ديالنا بحال هكا. بهذا الشكل ونبقاو هنا غادي وهنا كنخدمو غرزه بغرزه اللي كندخلوه بحال هذا الشكل. هكا بحال هكا. جاتنا دابا الدقيقة الاخرى في راس التضريسة هنايا الدقيقة السادسة.
كنبقاو هابطين تاني نيت في نفس الاتجاه، بحال هاد الشكل. بحال هكا. وحنا غاديين حتى كنساليو العقيقة ديالنا بحال هاد الشكل. بحال هكا على هاد الشكل هذا كيبقى غادي. نبقاو هكا على هاد الشكل، كنضربو الغرزة ديالنا هنا ما بين الهرم والهرم. نبداو العقيقة الثانية، بحال هكا. كنستمرو هكا حتى كنكملو التدريسة ديالنا. ملي كندخلو الخيط ما كنعقدوش العقدة الغرزة، غير هكا كنردوها في العقيقة ديالنا هكا. وكتبقى غادا، كيجي شكل خفيف وزوين بالنسبة للكمام. القبض جلابة تكون خفيفة وزوينة بلا ما دير الرانده في الكمام، كيمشي غير هو بوحديتو بحال هاد الشكل هكا. دابا ربطنا هنا نطوها بالخيط. واللي عنده لون الخيط الثوب، اللون ديال الخيط، لون الخيط ديال الثوب او نفس اللون ديال الحرير يكون بالخيط، هاد العقيق يتعمر بالخيط احسن من الحرير، لان مع الحرير دغيا كيتشنتف فاش كيكون الخيط مبروم على جوج كيتقطع دغيا. خصو واحد الخاطر معاه باش ما يتقطعش. نتوما كيبقى الاختيار ديالكم اللي بغيتو، حيت ما عنديش انا اللون ديال الثوب قلت ندير لكم هاد الطريقه بالحرير حتى هي كتجي زوينه، ولكنني خصها يكون الابره عندك رقيقه بزاف. الابره نمره 12 و12 كما كتعرفوا كتكون صعيبه باش تدخل فيها الحرير. الا كان عندكم لون الخيط من الاحسن. هكا
نضربو هنايا بهذا الشكل، نضربو هنا في هكا، نديرو العقيقة ديالنا الأخيرة كما قلت لكم. هاد العقيقة الترتقات بهذا الشكل، بحال هكا حتى كنساليو نضربو الغرزة ديالنا عادية في الثوب، كيجي على هاد الشكل هذا بحال هكا. ومن بعد كنتبعو دابا نديرو الحبكة ديالنا فوق التضريسة، باش كيجي باين داك الخدمة ديال الحبكة. كتبقاو غاديين غرزة بغرزة، اللي بغى يدير ليها بريوة صغيرة ولا يدير ليها تضريس ديال واحد، كيبقى الاختيار ديالكم نتوما باش مدوزو عليها من هاد البلاصة من الفوق. هنا في القنت كنضربو جوج حبكات في بلاصة واحدة باش تقنت لينا الهرم. نتوما كتخدمو، نتوما كتقدو بيديكم باش ما تجيكمش الخدمة ماشي هي هذيك. بهذا الشكل نخدمو هاد الشي هكا، كنبقاو غاديين حتى كنكملو الشكل اللي عندنا. كنضربو هنا في الثوب في اللاقية ديال التريسة، ما كنحبكش تمايا، كنضربها غرزة باش ما يجوش مزاحمين، وكنبدا نحبك فاش كنبدا الهرم الثاني بحال هكا. نتمنى نال الاعجاب ديالكم، تشاركوا معنا في القناة، تشاركوا معنا بهذا الشكل هذا. هذا بقى كيتعكس لينا سميتو، كنقص من الحرير باش ما يبقاش بحال هكا. حتى الاخير بحال هاد الشكل، بحال هكا. من بعد رجعت معكم نكملو الزوق ديالنا، غنديرو العقيقة هنا في الوسط
كندخلو الابره ديالنا من الاتجاه المعاكس من الجهه اللورانيه، كنديرو العقيقه ديالنا، كنجيبوها بحال العوينه في الوسط بحال هكا، بحال هكا كتجي. ما عندي عقيق ذهبي ومع الضو ما غيبان لكمش الزواقه مزيان، ماشي مشكل. بحال هكا كنبطو الخيط ديالنا هنا لتحت، كيدوز في الثوب، كنعاودو ندخلو هنا في الوسط بحال هكا. نثبتو العقيقه ديالنا مزيان، ندوبلو الخيط باش قلت لكم فاش كيكون الخيط رقيق كيجي ساهل، ولكن شويه الخاطر يتقاد. ممكن نثبتو الخيط ديالنا من اللور ديال التضريسه، ممكن. دابا كملنا التضريسات ديالنا، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا هو عندي مسالي فيه عوينات ديال العقيقات بحال هكا. هانت عقيقات فين في الوسط، حيت كندير دايره لكم الضو بزاف داكشي علاش ما كاش كيبان بحال هكا. دابا كما كتشوفوا اعزائي المشاهدين، نتمنى نتلاقاو في حلقه جديده ودرس جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه ودعمونا باللايك وابوني، وشكرا للجميع، وفي حلقه جايه ان شاء الله.